السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين صوت القرمشة؟ اليوم وصفتنا جدا لذيذة، المدربش اليمني أو العدني. عندي هنا كوبين ونص طحين، وعندي ملعقة كبيرة من الخميرة الفورية، ورشة ملح، وأضيف ملعقتين كبار من النشا عشان العجينة ما تسحب زيت. عندي هنا فلفل أسود وكمون وبهار مشكل كلها من نصف ملعقة، وراح أضيف كوبين ونص من الماء وأخلط العجينة لحد ما تصير معي بهذا القوام. أضيف هنا الجزر المبشور، وأضيف البصل المبشور، بصل أخضر، أو إذا عندكم الكراث متوفر ضيفوا. وأضفت البقدونس، وأقلب كل المكونات وأخليها على جنب لحد ما تتخمر. طبعا الماء لازم يكون دافي وقت العجن. هنا جهز التمر الهندي، نقعته في ماء حار وصفيت منه البذور. هنا عندي فلفل أخضر حار وثوم وكزبرة، أطحنهم وأضيفه للتمر الهندي. وعندي هنا أوراق البصل الأخضر وطماطم مفروم ناعم، ورشة من الفلفل الأسود والكمون والملح. وهنا خلاص اختمرت عندي العجينة، ولازم أفرغ منها الهواء. أكون سخنت الزيت، وبعدين أخفض النار شوي تكون متوسطة، وأنزلها بمقدار الملعقة. أول ما تبدأ تجف من فوق خلاص أبدأ أقلبها لين توصل هذا اللون المطلوب الذهبي، وخلاص أنزلها على ورق عشان يمتص الزيت. وهنا خلاص خلصنا من كل الكمية. أتمنى تجربوها لأنها جدا لذيذة، وشكرا.